دلوقتي أديت بصوتي في لجنة المقر الانتخابي في مصر الجديدة. بشجع كل مواطن إنه يدي صوته، كل مواطن صوته هيبقى مؤثر ايا كان هو توجهه ايه. صوتي كان مع التغيير، المرشح رقم 2 فريد زهران رمز الشمس، وانا بشوف انه كل مواطن من حقه انه يدي صوته وواجب عليه، وصوته هيبقى ليه فرق. ولو التغيير ما حصلش المره دي هيحصل بعد كده، لانه احنا التغيير مش بيحصل مره واحده لكن بيحصل على مراحل وعلى خطوات. احنا ابتدينا طريق اوله خطوه، تبقى خطوه كبيره، واتمنى ان يبقى في نتيجه واضحه وصوت واضح يوصل رساله لايا كان اللي هيكسب الانتخابات المره دي. شكرا.